رانيا ازميرالدا، هذيك اللي دارت فيديو بلي انا ظلمتها في الشاطئ الدهاليس في بحر في كريشتل، يسمو la planche chaussée. هاولي la carte تاعي، سموني ساسي عمر، وهاو اللي قالت حقار العائلات. يا خوتي انا ماني حقار العائلات لا والو، قاعد تعاير فيا قدام الناس. الحاجة الاولى كطيح لي وكان بوها، لا كان بوها وما تما، ونحكي لكم كاع الحكاية. الحاجة الاولى كنا مريحين وحنا نكرو طوابل تما، كنا مريحين كان كاين الشرقي وروحو يسقسوا la famille تاعها اللي هو مصطفى بلاحه، خدام حماية في داك في la plage هذيك، خدام حماية اسمه مصطفى بلاحه، روحوا سقسوه. وانا خويا خدام تما على روحي، انا لا خدام عند الناس. جات عندي قالت لي خويا كاينه parasol، حنا كنا مول الشي قالنا ما تكروش باراسولات كي يكون الشرقي، يعني الريح يطرطق لها الباراسولات. parasol دير 450 وهو يكريها 50,000، كي تطرطق تقول لك اسمح لي. قالت لي كرينا parasol منا، قلت لها يا خالتي، قلت لها الله يرضي عليك، قلت لها زعما السيد راه قال لك باللي وسقسوها، لا درت معاه بلا gentillesse، شغل ما هدرتي ما زقيت ما والو، روحوا سقسوا الاخر ودوك تعرفوني على راني نقول لكم هكا. قالت لي كي شغل قالت لي ما عرفتنيش انا شكون ومنا وغتزقي وراحت normal، ما هضرتش كاع معايا. قالت لي غير ما عرفتنيش انا شكون وراحت، وقعدنا مريحين انا وصاحبي. اي من بعد نضنا لقيناها مريحه في طابله، وكنا متفاهمين مع دوك اللي كنا كارين لهم، parce que الصباح ما كاش كاين الريح، كنا قلنا لهم غادي غير تروحوا نقلعوا باراسولات parce que مولاهم ماشي بغي. ايا منا كي رحت هكا لقيتها قلت لها خالتي نقلع parasol، كي قلعت باراسولات ايا ناضت قاعد تزقي. الحاجة الاولى طيحت لي بما وزاد طيحت لي ليا. ايا قعدت نقول لها شتو راهي دايرة كد هي هذيك رانيا، هي كطيح لي امها، انا ما بيني وبين والو رانيا بيناتنا غير فيديو تاع فيسبوك اللي دارته. طيب امها قاعدة تطيح لي بما وطيحت لي انايا وشبعتني معايا وقالت لي voyou خارج من الحبس، وانا سخسو عليا، انا vrai عاقل في نسكن في بلديه تكديل وانا عاقل وما كاش كيفي، وسخسو عليا في فيديو ونلعب بولا، قاعد تقول لهم هذا voyou ونعقلها mais كان خايب. انا روحوا وين ما تبغوا jamais هكا خونتم يدوروا على انا ما رباتني خوتي. وهذوك اللي راهم يعايروا في les commentaires نقول لهم ربي يحفظكم خوتي، انا تابعين نقول لكم نتوما سمعتوا غير من جهة واحدة وحكمتوا، ما سمعتوش زوج جهات. وحاجه زوجه هي كي عايرتني وطيحت لي، جا واحد الراجل جا قال لها زعما، وكنت مع بوها وكاع. هي كي جات كي طيحت لي قالت لي شو كي طيحت لي، جا هذاك الراجل قال لها خوك، قال لها خوك وبوك، قال لها ديوت، قال لها على ما يهضروش مع هما وانت كي تهضري، وجات بغات تضربني الطابله. اي انا قلت لها شي ما تهضرش معاها، اي قلت لها شيخ، قلت لها خالتي ربي يحفظك، دفلت عليا في وجهي ونقسم لكم بالله ما نزيد عليكم بحاجة، دفلت عليا في وجهي وانا ما بغيتش نهضر معاها، خليتها مسحتها وفتحتها حتى في la carte تاعي وطلعت عندي gendarmes شكيت بيها. هذا ما كان. ايا ومن بعد كي كملنا استغفر الله يا ربي من كنا، طلعت شكيت بيها normal، هي راحت دارت فيديو بلي انا حقرتها، وانا والله خوتي ما حقرتها، والله لا هي عايرتني. وهذه رانيا مش عارف كي يسموها في الانستا تاعها، قول لها غادي نقول لكم، قول لها دير ما ديرلكش capture على تصويرتي انا، قول لها دير لكم الفيديو النيشاني كدايره تاع complet، ولا توريكم انا راجل وهي امراة. دارت فيديو قول لها دير لك الفيديو اللي درته وتما حكموا عليا، وحسبي الله ونعم الوكيل فيكم خوتي، هذوك اللي راه يهضر زعما في ظهري وكاع. وحنا خويا تربينا على غالب، انا ما رباتني باش ما نيبونديش على مراة وهي كتعاير فيا. ومهم تاع بلا كاع جاو معايا تاع اللي معانا هكا اللي كنا كارين لهم وكاع جايين معايا وقروا les commentaires، الشعب كاع يشكر فيا، وزعما jamais درت حاجة حرام ولا. وانا نقرا في الجامعة، نقرا deuxième année، وداير كنت ST، ودروك درت hygiène et sécurité industrielle، ودروك كنت هوت عند parce que علاه جا عندي حبيب خوها ولا حبيب عيطوا له حبيب لوبيا، normalement جا عندي حكى.